السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم حبايبي وأخواتي أحلى متابعين في الدنيا، وحشتوني كتير كتير كتير. النهاردة بإذن الله معنا أوردر تورتة لأحلى عبده. هنعمل أوردر النهاردة تورتاية، هنعملها مقاس 24 4 طبقات. هنشوف بقى، احنا عملنا كتير معانا على القناة تورت، وعملنا كيك سفنج كتير بطرق مختلفة. النهاردة بقى هنشوف على السريع كده ازاي بقى نعمل التورتايه بتاعتنا. اول حاجه معايا انا بعمل الكيك بتاعي. احنا قلنا قبل كده كتير انا بحط البيض في التلاجة عشان نطلع النتيجة صح بتاعه الكيك الاسفنجي. بحطه قبلها بساعة بس في التلاجة، ما تبيتهوش، عشان لو بات في التلاجة بيبقى تقيل زيادة عن اللازم والكيك ما بيطلعش حلو قوي. انت بس حطيه ساعة واحدة في التلاجة، تمام؟ هو والمحسن والميه بتاعتي اللي بستخدمها، اكتر من كده لا. اللي يقولك بقى احط الدقيق في التلاجة والحاجات دي، لا لا، هو بس مش اكتر من البيض والميه والمحسن بتاعي. والمحسن بتاعك لو في الفريزر خرجيه قبليها بساعة كده، حطيه في التلاجة هيفك وهيبقى زي الفل معاكي. بحط كل المكونات معايا، وبعد كده ببدأ مع دقيقتين 3 كده، أول ما تمتزج المكونات ببدأ أحط معلقة المحسن بتاعتي أو معلقتين على حسب المقدار. أنا النهاردة عاملة مقدار 5 بيضات. أنا يعني لو عملتي مقدار 3 بيضات هيطلع معاكي تورتاية 3 طبقات مرتاحين. فأنا النهاردة عايزة أعمل تورتة عالية شوية، فأنا عملتها في صينية 24 برضو بس مقدار 5 بيضات، فبتطلع معايا بقى 4 طبقات مرتاحين برضو، تمام؟ ببدأ بقى حطيت المحسن بتاعي بعد دقيقتين 3 كده، وزي ما احنا شايفين شغلت العجان على أقصى سرعة لحد ما وصل للقوام اللي احنا شايفينه الجمال ده كله. شايفين اللمعة؟ أنا كده الاسبونج بتاعي ناجح من غير ما أدخله الفرن. خلاص بنحط صينية فيها مية في قاع الفرن من تحت، وعشان تطلع بقى ايه الكيك بتاعي لون واحد وتحفة. فبحط صينية فيها مية في القاع بتاع الفرن، وبشغل الفرن اول ما ابتدي في الكيك بتاعي، يعني قبلها بحوالي 5 دقايق مش اكتر من كده. وببدأ بقى، انا مش حاطة في الجناب ورق زبدة ولا حاجة، هو في قعر الصينية بس حاطة ورق زبدة. ولو حاسة ان الكيك بتاعك فيه هوا كتير، ابدأي بخشباية كده او شيش طاووق، ابدأي بقى لفيها كده شوية جوه عشان تخرج اي هوا موجود في الكيك. انا هدخلها الفرن بتاعي واسيبها تستوي، وهغطيها نص ساعة او ساعة، وبعد كده ادخلها التلاجة، وتاني يوم هنشتغل فيها. النهاردة بقى تاني يوم الصبح جبت الكيك بتاعي، اللهم بارك، شايفين الكيك بسم الله ما شاء الله، لون بقى وشكل وطعم، مش عايزة اقول لكم كتير بقى. اللي جرب الكيك ورايا عارف الكيك شكله ايه. شايفة الجمال؟ اللهم بارك. وبدأت بقى اعمل الكريم شانتيه بتاعي. انا بحط كل كوباية كريم شانتيه عليها كوبايتين مية متلجة فيها حتة تلج كده من الفريزر، وعليها 3/4 كوباية سكر، وعليها معلقة كبيرة كريم باتسير، تمام؟ وببدأ اضربهم على بعض في العجان بتاعي. ببدأ الأول ضربتي مية بسكر لوحدها، ضربتي الأول، وبعد كده حطيتي الكريم شانتيه ضربتيهم مع بعض، مش بتفرق كتير يعني. جبت بقى القاعدة بتاعتي وبدأت ان انا احط طبقات الكيك بتاعي زي ما احنا عارفين. ده الصوص بتاعي اللي بسقي بيه. احنا بنعمله كوباية سكر، كوباية ونص مية، نص ليمونة صغيرة، ورشة فانيليا، وبسيبهم على النار دي بس يعني زي كده عسل البسبوسة. وببدأ بقى، دي ضروري قوي، بيخلي الكيك بتاعي جوسي وطري وحلو قوي. بدأت بقى ان انا ارص الطبقات بتاعت الكيك زي ما احنا عارفين واسقيها، وبعد كده احط الكريم شانتيه بتاعي وجناش الشوكولاته والكريسبي. وطبعا كل عميل حسب التاني، لو عميل طالب منك مكسرات بتحطي مكسرات، طالب فواكه بتحطي فواكه، كل عميل بيطلب الطلب اللي هو محتاجه. بدأت احط زي ما احنا شايفين الكريم شانتيه بتاعي اهو، وبحط برضو الجناش، وبحط الكريسبي المقرمشات، بتبقى طعمها حلو قوي. وبالذات بقى لو تورته عيد ميلاد للاطفال، فبتدي طعم حلو قوي بقى في الاكل، الاطفال بيحبوها يعني، حتى للكبار كمان بتبقى خفيفه وجميله قوي قوي قوي. تورتيه بره دلوقتي يا جماعه الاسعار اسعار غريبه، يعني بتسمعها اسعار غريبه، وفي الاخر بتيجي تورتايه طبقتين صغيره جدا. يعني لو عندك اكتر من 3 اولاد مش بتلحقي تاكليهم، وبتلاقي التورتايه ب200 جنيه ما بتاكلش 3 اطفال، يعني انت مش بتاكلي عشان تاكليهم. طب وليه؟ ما في البيت اهيت وبتتعمل احلى تورتايه.
صدقوني يعني انا طبعا مش كله قريب مني، في ناس كتير جنبكم بيعملوا اكل بيتي. صدقوني يا جماعه اشتغلوا وخدوا منهم، هتاكلوا حاجه نظيفه وحاجه جميله وحاجه متكلفه غير المحلات خالص. يعني انسوا المحلات دي خالص. ابدأوا شغلوا البنات اللي جنبكم، كل واحد يشوف مين قريب في المكان بتاعه وبيشتغل صح، وابدأوا شغلوهم وابدأوا خدوا منهم اوردرات. صدقوني هتلاقوا يعني انتوا هتستفادوا وهتفيدوهم. انتوا هتستفادوا ان انتوا هتاكلوا حاجه ما شاء الله ضعف الكميه بتاعت بره، واسعار حتى لو زيهم بس بتاكلي حاجه نظيفه. الكميه اكبر، الكيكايه اعلى، ما فيش محل بره بيعمل العلو بتاع التورت دي. تمام. فانت هتستفادي وهتفيديهم. ده غير ان هما بيعملوا الحاجه بقى ايه بنظافه، يعني تلاقي الحاجه معموله بنظافه عشان في وشهم، مش المحلات بقى اي كلام. طبعا في محلات طبعا تحفه وجميله، بس برضو بيبقى اسعارهم اوفر قوي يعني. زي ما احنا شايفين انا جنشت التورتيه كده بطبقه بسيطه خالص، ودخلتها الفريزر نص ساعه، وبدات طلعتها وحطيت عليها طبقه كمان من الكريم شانتيه ده عشان افادي خالص اي فرافيت تخرج على الكيك بتاعي. كده عمرك ما هتلاقي اي فرافيت على الكيك. بتديها طبقه بسيطه خالص كده من غير ما ارجعها تاني، وببدا الفها بيها واحطها في الفريزر نص ساعه، واديها الطبقه التقيله بقى، وابداي بقى جلسي براحتك التورتايه. طبعا في الحر اللي احنا فيه ده مش بتحتاجي ميه سخنه جنبيكي ولا اي حاجه. هو الكريم شانتيه بيظبط نفسه بنفسه في الصيف. يعني هو الكريم شانتيه في الصيف غير الشتاء، بتلاقيه سهل معاكي وبيمشي بكل سهوله معاكي. انت بس خلي عندك طولة بال كده وبالراحه. ابداي هاتي الجناب الاول، تمام، وبعد كده اما بيظبط معاكي ابداي هاتي فوق بقى، وابداي بقى شيلي اي زيادات تحت خالص وظبطي التورتيه بتاعتك. انا بدات جبت الوان طعام جل، وبدات حطيت طبقات بسيطه كده، نقط بسيطه خالص على الجناب، وبدات بقى ايه الفها بالسكريبر الستانلس بتاعي. حلو قوي يا جماعه، وعملي السكريبر ده بيجيب التورتيه كلها لو عاليه معاكي احلى كتير من الصغير البلاستيك. وبدات بقى اجيب مناديل وانضف قاعده التورته بتاعتي اهي، بدات انضفها كويس كده زي ما احنا شايفين. وبدأت بقى اجيب الفرماسيل الكور الصغيرة الالوان. طبعا دي تورتايه ولد، عيد ميلاد ولد، فلازم بقى لازم تتعمل بقى ايه بطريقة كويسة وطريقة ملفتة للاطفال. يعني عايزين نحط بقى الوان ملفتة للاطفال زي ما احنا شايفين. اللهم بارك، تحفة يا جماعة. ايه رأيكم؟ انا بقى جبت لكم الكاميرا من فوق عشان تشوفوا، عشان هي مظلومة شوية من الجنب مش باين بقى الشغل بتاعها، شايفين؟ وبدأت اجيب الكور بقى الحمرة دي، وبدأت الف التورتايه احزمها كده من تحت. انا فكرت ان انا احط كريم شانتيه، فقلت لا، الاطفال بيفرحوا قوي بالكريسبي المقرمشات ده، الالوان بتلفت انتباههم وبيحبوه. انا عامله له توبر بقى سبايدر مان زي ما احنا شايفين. بنوتة جميلة أنا بجيب منها عندنا في أبو حمص. عندها جروب لمستلزمات الحلويات يا جماعة، اللي انتوا مش بتلاقوها في أي حتة ولا في دمنهور حتى موجودة عندها. أنا هسيب اللينك بتاع الجروب بتاعها عشان أي حد حابب يتواصل معاه ويجيب منها أي حاجة. صدقوني بنت قمر سمر، تواصلوا معاها وهاتوا منها اللي انتوا عايزينه. أي حد من أبو حمص يجيب منها يا جماعة. حاجتها يعني تحفة بجد زي ما احنا شايفين. هي عملت لي الطبر، وكمان عملت لي فيه شيش طاووق، جابته لي جاهز ان انا احطه يا دوبك كده. شايفين الجمال بقى والحلاوه؟ جربوا بقى التورتيه ديت انا بطلعها ب 220 جنيه 4 طبقات، عشان اللي بيسأل على التسعير. واتمنى لكم ان شاء الله الخير الكتير عندكم يا رب، ويا رب يرزقكم جميعا. وعجبك الفيديو لايك وشير واشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك مني كل فيديوهاتي وكل جديد. انا نجوى ودي قناتي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.